صحة شريبتكم من مدينة نيس. حلقة اليوم في مطعم. تحب تفطر بحذانا؟ عنا كل خير وزيد ماكلتنا شيء كبير. اما سامحوني، ال serveur غلط وعطاه لحمة خنزير. يا والأحوال، تبعونا تربحونا. السلام عليكم. وعليكم. مرحبا بك سيدي، تفضل. عندنا الخير والبركه، عندنا côtelette علوش، عندنا côtelette بقري، عندنا bien sûr معها الشوربة. côtelette بقري. تفضل. سلطة تونسية و d'accord، اي معاها. باهي باهي. لا لا امريكا، مرحبا بك مرحبا بك. مرحبا بك سيدي. ميرسي بابا عايشك. شكرا. سيدي ميرسي. تفضل، مرحبا بك. مرحبا بك. ان شاء الله فيه شفاء، انا معك كل شيء خويا فريد. شكرا. ça va maître؟ عايشك. مرحبا. Ça va c'est bon. مرحبا بك. يعيشك. عبد الحميد. نعم. ال plat نتاع monsieur ريشار اللي فيه الحلوف. فيه الحلوف. اي. مشيت طلعت تعطيه للسيد. يا ودك غلطت في ال commande راك. سامحني. سامحني نثبت مع الشيف حلوف ولا؟ هاي حلوف عارفي. سامحني باش نبدل لك، باش نبدل لك. باش تبدل لي شنو هو اللحم الحلوف هذا خويا؟ شنو؟ يا ما كليتش برشا انت. يا ولد عمي لا كليت برشا لا كليت شوية، شنو هو اللحم الحلوف؟ والله انا حسيت بيك قلت لي ما باش يتقص. ركبني الهلواس. اي باش نقول لك راهو يظل لي غلط انا، اما بالله برسمك راني بادي جديد. لا مادام مش برسمك، شنو برسمك؟ انت عندنا لحم حلوف. والله بادي جديد. لحم حلوف، انا مش وليك حلوف اليوم انا. لا لا حشيت. لا لا ما نعرف حتى شيء يا خويا، وين المعلم؟ بادي جديد. هيك المعلم، هاي هاي بابا يجي. شنو هو اللحم حلوف؟ والله كيفاش ناكل لحم الحلوف؟ مبارك ليتو اللحم حلوف كيفاش؟ عندنا assurance رجالك يا خويا، مادام عندنا assurance رجالك. مبارك ليتو. لا مش assurance. نبدل لك. لا لا هذا يقعدوا هنا الزوز لهنا شوية. بنين هو بنين. وانا بنين صاحب قالها بنين. لا بنين. ولد عمي انت مش تقي عليك، انا قالها بنين. شي جايبين لحم الحلوف؟ لا تبوسي لحتى هي ولدي. والله بادي جديد. هذه سايب قالها. عندنا اسمعنا. لا لا ما دامش جديد شنو؟ يا رسول جايب اللحم الحلوف. طردوني وراس خويا يطردوني. بس رجالك اسمع. لا حلوف ولا خنتوش، انا خلق الحلوف. خنتوش خنتوش. لا لا ولد عمي لا حلوف. خرج لحمك. هذا صراط كلا مبارك ليتو انت شنو مبارك ليتو. اش فيها اللحم الحلوف يا سلام؟ مبارك ليتو. تسلى على النبي، تسلى على النبي، تسلى على النبي. تسلى على النبي. ناحية هذه، ناحية يدك، ناحية يدك، ناحية. هاي سيدي، ها باش نقول لك كلمة توا. هذه بالب عندي، هذه بالب عندي. كلمة توا، كون عمي في الحج هاتو نكلمه بالتليفون يدعي لك يدعي ويعطيني الاسم ولا يا ودي يدعي لك انت ويدعي لامالي يدعي لي انا ولدي. وانا البارح غلطت في ثلاثة من الناس وعداوها لي. هذه كيفاش نخرجها انا تو؟ كيفاش نخرج بشوية؟ كيفاش نخرجها انا؟ بشوية تنقبها. كيفاش نخرجها؟ بشوية. اش تنقبها لي بابا؟ شو طحن دواره؟ استناني استناني، هاتو نعطيك كاس حليب فيه الملح حشاك وتتقيأ يخرج كل شيء. برا جيب الملح ولا يعطيك الملح ان شاء الله. وسع بالك وسع بالك وسع بالك، مش بالعاني راهو غلطت، مش بالعاني، وسع بالك. تخافش عندنا assurance رجع لك، ما حتى مشكل راهو لاباس، قلت ربي لاباس. هاي يا سيدي، هاي لقيت لك هذه l'assurance هذه برا بعد لي يرحم بيك. وينو الملح والحليب اللي قلت عليه؟ الملح والحليب في حاجة مدورة محلاها ومخفيه، تلقى روحك في الكاميرا الخفية. والله هوني يلا، والله العظيم هذيك واحدة، هذيك اثنين، وهذيك ثلاثة. هذه كاميرا خفيه، هذيك الكاميرا الخفية. يا ربي عليك بتقوى الله، عليا بتقوى الله كاميرا كشاف. هذيك رانا ماكلين.